السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة شادلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم نشوف الصفحتين 107 و 108 من كتاب لو نوفيل اسباس دو فرونسي المستوى الرابع ابتدائي. مازال مستمرين مع التقويم والدعم ديال الدورة الأولى، الامتحانات ديال نهايه الدوره الاولى. عندنا في الاول غرامير، ثم كونجوغيزون، ثم اوردوغراف، ثم نديرو ديكتي برودكسيون دو ليكري. من بعد نبداو بغرامير. بغرامير شنو عندنا فيها؟ قالك جو ميفالو، اقوم نفسي كومبليت افيك علامات استفهام او نقطه، يعني نكملو بوين دانتيروغاسيون او ان بوين. قالك جيم جوي على مارين، انا احب ان العب الحجله، نلعب شريطه فقط. هذه جمله اخباريه، سي فراز ديكلاراتيف، نديروا لها نقطه. كو بريفير تو، ماذا تفضل انت؟ هذا فيها سؤال، خصها بوين دانتيروغاسيون. ثم vous aimez ce jeu، vous aimez ce jeu، واش كيعجبكم هذه اللعبه؟ اذا هذا سؤال، نديروا بوين دانتيروغاسيون. ثم عندنا elles jouent ensemble، هن يلعبن مجموعين ensemble، اذا هذه فقط جمله اخباريه، سي فراز ديكلاراتيف، جمله تقريريه اخباريه. اذا هنا هادو بجوج ديكلاراتيف وهادو بجوج انتيروغاتيف. ندوزو السؤال رقم 2، نشوفوا ما هو المطلوب. شنو كاين في السؤال رقم 2؟ كاك سوليني اونيكمون لي فراز امبيراتيف، سطرنا فقط على الجمل الامريه. هنا اتاشي فو سانتور، هنا ربطوا الأحزمة ديالكم، أحزمة الأمان ديالكم في السيارة، إذا هذه جملة أمرية. كومونسي لو جو، بداو اللعبة، هذه جملة أمرية، بداو اللعبة. براتيك تو دو سبور، واش أنت، هل أنت تمارس الرياضة؟ هذه جملة استفهامية، سي فراز انتروغاتيف ما نسطروش عليها. هنا لونس لو كايو، رمي الحجرة، دون لا بروميير كاز، في الخانة الأولى. هذه راه كيلعبوا لا مارين، وهذا هذه جملة أمرية، كيقول له ارمي هذيك في الخانة الأولى، يعني في المربع الاول. اذا هادو بثلاثه سو سون دي فراز، هادو بثلاثه دي فراز امبيراتيف. واضح؟ ندوزو جو كونسوليد ميزاكي، ادعم مكتسباتي، هي الفوق اليمين. قال لك كوش لا كاز كي كونفيان، دير علامه في على الخانه المناسبه. هاد الخانه شنو فيها؟ فراز ديكلاراتيف، جمله تقريريه. هذه لا فراز انتروغاتيف، جمله استفهاميه. هذه فراز امبيراتيف، جمله امريه. على حسب الجمله غنحددو. ما غرومير بورت ان جولي كافتون، جدتي تلبس قفطانا جميلا. اذا هذه جمله فقط تقريريه اخباريه. اذا هذه هنا quel est le titre du dernier livre que tu as lu؟ شنو عنوان اخر كتاب اللي قريتيه؟ c'est une phrase interrogative، لأن فيها سؤال. شنو الكتاب اللي قريتي الاخر؟ هنا organisez votre temps، نظموا وقتكم، c'est une phrase impérative، لأن فيها أمر كيطلبك بأنك تنظم الوقت ديالك. هنا ne jouez pas ce jeu dangereux، ما تلعبوش هذه اللعبة الخطيرة، هذا أيضا نهي. إذا انت هي c'est une phrase impérative، فيها نهي. النهي والأمر بجوج كيدخلوا في phrase impérative. ندوزو conjugaison، عندنا جو ميفالي وعندنا جو كونسوليد مي زاكي. تبعوا معايا شنو مطلوب منا. قال كونجوغ لي فيرب اونتر بارونتيز او بريزون دو لانديكاتيف، صرف الافعال اللي بين قوسين في زمن الحاضر. اذا شنو عندنا؟ لي زيليف، وعندنا لو فيرب ريفليشير على ريبونس، التلاميذ يفكرون في الاجابه. اذا ريفليشيس، ريفليشيس à la réponse. ثم عندنا vous، وعندنا avertir، أنتم تنبهون المصطافين، لي كامبور. كامبينغ هو المخيم، اللي كيخيموا كتنبههم، لي كامبور. إذا شنو نقولوا؟ vous avertissez، أنتم تنبهون الناس المخيمين، vous avertissez، أنتم تنبهون. هنا لو جوور سيزير لو بالون، الجوار شد الكره، كيبلوكي كونتروليها برجلو ولا هذه، كيتسمى شد الكره سيزير. اذا شنو نقولوا؟ لو جوور سيزي لو بالون. واضح؟ ندوزو لجو كونسوليد مي زاكي. قال كونجوغ لي فيرب اونتر بارونتيز، الافعال اللي بين قوسين نصرفوهم في الزمن المطلوب. الزمن المطلوب كيكون مكتوب صغير هنا بين قوسين عاود. هنا لو ماروك، لو فيرب اتر ان بيي افريكان. اذا شنو نقولوا؟ لو ماروك اي ان بي افريكان، انا مطلوب منا نصرفو في
في البريزون est un pays africain est un pays africain المغرب هو بلد إفريقي. Les enfants le verbe jouer dans le quartier présent de l'indicatif. إذا شنو نقولوا les enfants jouent ما تقدناش هنا ولكن نصغروها jouent ENT. Les enfants jouent dans le quartier. الأطفال يلعبون في الحي. هنا refuser les invitations des inconnus sur internet. أنك ترفض الطلبات ديال طلبات الصداقه ديال الغرباء في الانترنت. مثلا شي واحد كيرسل لك طلب صداقه وانت ما كتعرفوش، اذا ترفضها. دوزيام بيرسون دو بلوريال في بريزون دو لامبيراتيف، تصرفها مع في الامر زمن الامر بريزون دو لامبيراتيف، اذا ما كيكونش معها فو ولا نو ولا هنا هذه كنقصدوا بها فو ولكن ما كنكتبوهاش. اذا ريفوزي كيفاش نكتبوها؟ نديرو هكا ريفوزي EZ. refuser ارفضوا هذوك طلبات الصداقه ديال الغرباء في الانترنت. ندوزو الاورتوغراف، لاحظوا معايا الاملاء، نشوف الاسئله ديالو. وهذا اخر اسئله اللي كاينه في الصفحه 107. عاد ندوزو الصفحه 108. شنو مطلوب منا؟ قال كومبليت افيك اي ولا اي او ولا اي اس ولا اي تي ولا اي اكس على حساب باش كتكمل كل كلمه. اون سوري باش كتكمل اي اس بطبيعه الحال. الفأر. ثم عندنا اون بارتي اي او، بارتيه يعني بحال كتقول الدور، واحد الدور في اللعبه كنلعبوا واحد البارتيه ديال الكارطه ولا هذيك، يعني واحد تريح اون بارتي. اون بروبي يعني النعجه، انثى ديال الكبش. اون فورمي النمله كتسالي باي بوحدها. لا نوي فيها اي تي. ثم عندنا اون بيردغي اي اكس، بيردغي كتعرفوها هي الحجله، هذه لا نوي هي الليله. ندوزو هنا قالك جو كونسوليد ميزاكي، ادعم مكتسباتي. قالك شاك جور كل يوم جو براتيك دو سبور، انا امارس الرياضه. قالك سولين لي زيرور اي كوريج لي سطر على الاخطاء وصححهم. جو براتيك ما كتكونش عندها اس، كتكون اس غير مع تو، اذا نقولوا براتيك أمارس هكا كتكمل ب او فقط. ثم عندنا فو بارل تري فور، هذا خطأ، خصنا نقولوا فو بارلي لأن مع فو كتكون او زد. فو بارلي تري فور، أنت كتغوتوا بالجهد، أنتم ترفعون أصواتكم كتغوتوا بالجهد. مون امي، شوف مون امي ما يمكنش مون امي. Mon ami et moi évitez de perdre. Mon ami et moi évitez de perdre du temps. تفادوا أنكم تضيعوا الوقت. إذا انتهينا éviter خطأ. شنو نقولوا؟ أمي، مون أمي، أمي. لا كانت بنت زيدوها أو، ما كانش كان غير ولد ديروا له هكا. وهنا éviter نقولوا évitons، بحال كنقولوا نحنوا لنتفادى تضييع الوقت. Évitons de perdre du temps. لنتفادى تضييع الوقت. أنا وصديقي. واضح؟ وهكا كملنا الصفحة 107. دابا ندوزو الصفحة 108.